دورا مهما للغاية في المنطقة وفي العلاقات الدولية، ودون شك مصر سوف تواصل اللعب هذا الدور عالميا وإقليميا. وفي اجتماعنا اليوم غطينا عدد كبير جدا من الموضوعات المتعلقة بالنواحي الأمنية والسياسية والنواحي الاقتصادية. ودعوني أقول هنا في البداية وأوضح في البداية أن الولايات المتحدة الأمريكية تشعر بحزن شديد تجاه الحدث الأخير الخاص باغتيال السيد هشام بركات، وكذلك الهجوم على القنصلية الإيطالية في مصر، بالإضافة إلى الهجمات الإرهابية في سيناء. إنه أمرا وضيعا وخسيسا وقيام بأعمال إرهابية ليس له أي صلة بالشجاعة والجرأة على الإطلاق، وكل هدف هذه الأعمال الإرهابية هو خلق الفوضى. ولكن في واقع الأمر يمكن أن نقول أن ما يتطلب الشجاعة حقا هو تحقيق الاستقرار، ونحن لا نريد أبدا على الإطلاق أن نقدم أي أعذار دينية لأولئك الذين يقتلون المدنيين ويقتلون الأبرياء ويقتلون من لا ذنب لهم في أي شيء. يجب أن نعرف كيف يمكننا أن نقوم بوقف دائرة العنف ووقف دائرة التطرف. لذا فإن المناقشات الخاصة بمناهضة العنف والتطرف كانت على أول اهتماماتنا وكانت على قمة جدول أعمال مناقشتنا اليوم، وقد تمت مناقشة هذه الأمور جميعها. نحن جميعا على علم أن داعش هي مجموعة تتسم بالجبن، وهذه القمة أو هذه المناقشات التي عقدناها اليوم تناولت داعش وتناولت بمنتهى الصراحة التحديات الخاصة بمناهضة العنف والتطرف. عند محاولة بناء عملية سياسية يجب أن تكون عملية شاملة، وأن نمنح المواطنين الفرصة لبناء دولتهم وأمتهم. كذلك تحدثنا اليوم عن أهمية تدعيم العلاقات بين مصر والولايات المتحدة الأمريكية في النواحي المختلفة الخاصة بالعنف ومناهضة التطرف. وأنا أقدر بشدة مقام